السلام عليكم وأهلا بيكم في قناتي سويت عن سوا مع رنا، يا رب تكونوا بخير. النهارده كل اللي محتاجينه أول حاجة، أول مرحلة هنعملها هنجيب حلة ونحط فيها لتر ونص من المية العادية، يعني 6 كوبايات من المية من المجات بتاعة الشاي. وبعد كده هنحط ربع كوباية من السكر، معلقتين كبار من الملح، قلب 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 لغاية ما يدوبوا كويس جدا. نروح جايبين الكوارع بتاعتنا، هي بقت غالية بس تستاهل ان احنا نعمل لها جمعية، خصوصا في الأجواء الشتوية اللطيفة اللي احنا فيها دي. مغسولة ومتنضفة كويس جدًا، وعلى فكرة كانت متشالة في الفريزر وطلعتها عشان هاوريكم حاجة، عشان أقول لكم بس يعني بُصّوا، يعني رغم إنها مغسولة ومعمولة كل حاجة، المحلول النقع ده بيفرق جدًا يا جماعة. هنسيبها ليلة كاملة، أهم حاجة تكون متغطية بالمَيّة وتتساب ليلة كاملة في التلاجة. المحلول ده يمشي معاكم بط، يمشي معاكم كمان الوز، ويمشي معاكم الحمام، الأرانب، أي حاجة تحسوا فيها بسِنّة زفارة، حتى الفراخ. المحلول ده بس تسيبوه ليلة كاملة. بُصّوا بعد ما اتساب ليلة كاملة، طبعًا المَيّة كانت شفافة قصادنا، شايفين الدم؟ أهو الدم بقى، هو ده بقى اللي نزل في محلول النقع ده، هو ده اللي كان فيه الزفارة، واللي بيعمل ريم في الشوربة، واللي بيعمل كل الحاجات اللي إحنا بنشمها أو ما بنحبهاش في الشورب بتاعتنا، وحتى الريحة وإحنا بنسوي الحاجة. ده هيفرق معاكم جدًا، جربوه. وطبعًا أنا واخدة الفكرة دي من الشيف سارة عبد السلام، فهي يعني إيه، بصراحة من ساعة ما عملتها أنا اعتمدتها في كل شيء عندي فيه زفارة باخاف منه أو باقلق منه. خلاص كده، ما فيش ريم هيتعمل على الشوربة، ما فيش حاجة اسمها أغلي وارمي أول مَيّة، لأ، أنا هاستفيد بشوربة الكوارع كلها من الأول للآخر. باجيب الحلة بتاعتي، وأنا دايمًا باقول كده وبأكد، أي حاجة بتتسلق عندي باملا الحلة ربعها مَيّة بس، لسه على ما أحط الحاجة المَيّة هتغطيها، وكمان الحاجة هتنزل من الدهون والحاجة بتاعتها علشان الشوربة بتاعتنا ما تكونش صيصة. أنا باحط عادةً بصلة ولورا وحبوب حصى، أنتم بقى حابين تحطوا جزر، طماطم، براحتكم خالص. الفلفل باحط حبوب حصى علشان ما يسودليش الشوربة بتاعتي. بُصّوا أهي بتغلي أهي، ما فيش ريم طالع، ما فيش أي حاجة، ده عشان إيه، علشان محلول النقع اللي اتحطت فيه. غطيت وسبتها تستوي على نار هادية زي بتاعة الرز، تاخد راحتها خالص. عادةً يا جماعة الكوارع بتاخد من ساعتين، أقل حاجة ساعتين، معاكم بقى لغاية 4، 5، فنسلق كده إيه بدري شوية على ما ييجي ميعاد الغدا. بُصّوا، بُصّوا طرية إزاي، بُصّوا الشوكة عمالة فيها هاوريكم دلوقتي وهي دايبة دوب. شايفين لون الشوربة عامل إزاي بذمتكم؟ شايفين الجمال؟ ده الشوربة دي تقيلة علشان طبعًا ما حطيتش مَيّة كتير وما بقتش صيصة. بُصّوا شايفين المنظر؟ بُصّوا باقطعها لكم بإيدي إزاي، على فكرة سخنة مولعة، يعني أنا الحوار صعب أوي فيها، بس بجد بجد بُصّوا شايفين؟ ولا أجمل ولا أحلى.